بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين طيبين أكرمين. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، هذا وين تلقيت نبأ وفاة عمي سعيد لاكنان، ربي يرحمه ويوسع عليه. هو يعني كان تلميذ تاع عمي سعيد بوقاموم، الله يرحمه ويوسع عليه. يعني بكل صراحة، لله ما أخذ ولله ما أعطى، ربي يرحمه ويوسع عليه. يعني راهم يفرقونا يعني صحاب زوشية بكل صراحة، يعني شيوخة تاوعنا بكل صراحة. سعيد لاكنان يقعد شيخ من شيوخة تاوعنا، ربي يرحمه ويوسع عليه. خاوتي ادعولو بالرحمة، ان شاء الله ربي يثبتو في الشهادتين وربي يثبتو في الأسئلة، وربي ان شاء الله يوسع في قبره ويلحقوا بالفردوس الأعلى ان شاء الله. ادعوا له خاوتي، ادعوا له بالرحمة. وبإذن الله غدوة راح تقام الجنازة تاعو، ربي يرحمه ويوسع عليه، ربي يرحمه، ربي يرحمه، وربي يعطي صبر لولادو والفاميليا تاعو والأقارب تاعو والأقرب الأقربين، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. يعني بكل صراحة البارح شغل، البارح شغل نهار عيطوا لي قالوا لي مات وليد جيلالي، ربي يرحمه ويوسع عليه. ولو البارح شغل، البارح نهار عيطوا لي قالوا لي مات جيلالي، ربي يرحمه ويوسع عليه. بكل صراحة يعني c'est une perte للهواية تاعنا بكل صراحة. والحمد لله، نقولوا الحمد لله على كلش، ربي يرحمهم. وادعوا له خاوتي بالرحمة والمغفرة، إنا لله وإنا إليه راجعون.